السلام عليكم، هذه قائمة الهداف يا ابو هنيكه يا روتامون ونمط جماع الحنطة انت وهذاك اللي خيط البالونات. نعرفوا التاريخ تكون طالح ناوي الدنيا دارت تهضروا على سرات، جاتكم الركيزة، جاتكم الركيزة الصحيحة. حنا اقسم بالله كلام ما نتلقيكم، خلطتوا بينا انت النقود هذاك le business. حنا لا مشروع، حنا الجبهة، حنا هي الجبهة. انت يا وش شكون بجيتو؟ كيف 30 مليون في البلاطو تهضروا على الناس. يتغليلكم، على بالي بلي يتغليلكم، اش في اسمها كبيرة واللي حاكمينها كبار. عاودوا كنا نغني لكم ديري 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 البرادي هي انظري ماش ديري يدي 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 يدي. خوتي والله ما نزيد عليكم كلمة يا لي بن شيخ يا الشادي، بعدنا يا خو، علاش تهضر علينا ولد الناس؟ انت وبهنيك هذاك رودامون نحكي على القصتين. ما كنت عبد دامون، عبد ما بدامون. علاش سرات جيناكم ياكلكم سرات الصحيحة، الله غير صحيحة. حنا ما نخلوش كلام الله ونتبعوا كلام البشر، كلام الله أولى. أنا باش هدرت عليك ماشي راني غير زعما بالكلاسيك، قصبة دواء، قصبة دواء. سقسي لو ما في خيط البالونات ولي صالح. شكون بإذن الله، بإذن الله كحلوا هاد العام لينا إن شاء الله، ومن بعد نخلوكم تلعبوا، خلوكم هايليكم انتو كل كي انتو كحلوشة. أقسم بالله تعالى غير نخلوكم ال football. انت وراس الحمار يا بو حنيكة يا العيان يا الفرشة اللي ما درنا والو، روح تصلي كيما سرقوا الدراهم تاع الناس وتهضروا على الزربيط، تهضروا على كدا على كدا على كدا. ولدي صح كنتو تيجوا الزواوش في تقمتوي، هذا هو البالون ردتو علينا. ديروش حنايا ماشي اللي تهضر يا ابو حنيك علينا. واش قال لك سرار؟ سرار جا قال لك انا جاي نخدم، هذا ما كان محارس ثاني، محارس سيدي تهضر عليه الشادي، الشادي ربح ربح بويسو دولة ربح يا دولة ربح وديروا دولة. حنايا نقود no business وتهردت عليكم، راح نديروا بلاطو. جيش الشعب معاك يا مزوار، جيش الشعب معاك يا مزوار. كاينه حاجة راح نقولها لك ونزيد نقولها لك يا ابو حنيكه، انت واللي خيط البانورات تهردت عليكم، تهردت عليكم. سرا زعيم، سرا وليد ستيب قالوا في السوايع راني هنا العاصمة ويخدم ولاباس و ça va. زعيم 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 مليح زعيم. راسك راسك والله غير بعدونا ويا نما بيزيس كالي هرتك هرتك ايوا والحمراء رفاق رفاق دربنا اليوم ما تفراش عليه عليه نسمع. ولي راكم تقولوا مزواري مالك من بلال، بلال بلال العزيز، بلال الكوني، بلال اللي رفد لكم الاعلام، بلال ما خلاناش. واش حبيتوا تبع الاسلامية؟ هواري برادا، هواري برادا كمان هيك. والله ندير فيديو ماشي مع بول ولا كذا، مع الوقت تعرفوا الحقيقة. لا مع الوقت كيما تعبدوا الدراهم حنا نعبدوا الاله، نعبدوا الاله ومزوار.